السلام عليكم. اليوم غادي نكملوا la série ديال les exercices و les cours ديال contrôle gestion تاعنا. وصلنا لل tableau de chargement، ولكن دابا غادي نخدموا la solution graphique اللي منها غادي نلقاو la combinaison optimale واللي بها غادي نكملوا باش نلقاو ال tableau de chargement. كنقول لكم les exercices مرتبطين، هكذا كيتحط l'examen تاع مدام القناوي. دابا غادي نخدمو l'examen تاع 2017 على ما اظن، 1 session de mai 2017. هذا ال cas الاول. غنمشيو لل cas الثاني. بنج est une entreprise spécialisée dans la fabrication et la vente d'un produit présenté en deux modèles, MX et MY. بحال اللي شفنا في الفيديو الاول، les mêmes données, les mêmes bases, les mêmes solutions. Une unité de production, ou du produit, pardon, MX et MY nécessite respectivement l'atelier 1, l'atelier 2, l'atelier 3. MX, atelier 1, كتحتاج 4 MX et 2 MY. Capacité des ateliers 4000 heures. Les données, atelier 2, 3, 3, 3000 heures. Atelier 3, 2, 5, 4500 heures, capacité des ateliers. هنايا les données اللي كيعاونونا باش نكملوا باش نخرجوا ال graphique. Les budgets commerciaux prévoient la vente de 900 MX, les MX غادي نعطيوها X et 800 MY غتولي عندنا Y كما شفنا في الفيديو السابق، au prix respectif de 250 dirhams et 300 dirhams. Les charges variables unitaires représentent 125 dirhams pour le produit MX et 120 dirhams pour le produit MY. Les questions. Travail à faire. عندنا هنايا déterminer le programme de production optimal, la solution graphique نفس الشيء. Quelles seront les consommations correspondantes؟ هذا الشيء اللي زايد دابا عندنا في l'exercice. Quelles seront les quantités disponibles pour les éléments en sous-emploi؟ Commenter. غادي نخدموهم في les tableaux اللي غتشوفوهم من بعد. والسؤال الثاني اللي مرتبط بهذا بطبيعة الحال هو le tableau de chargement. ها هو اش قال لك: en retenant l'hypothèse de la non simultanéité de la production, établir le tableau de chargement par centre et par produit, sachant que le taux de chargement est estimé à 95%. Déterminer le programme de production qui maximiserait la marge sur coût variable. Commenter. هادشي كله غادي نشوفوه في هذا الفيديو ان شاء الله. غادي نبداو ب la solution graphique بحال ديما. La solution graphique, la solution graphique, نمشيو نديرو les données هما الاولين بحال ديما. غنديرو les contraintes techniques وغنديرو les contraintes logiques et la fonction économique باش نخرجو ال graphique. Alors, les contraintes techniques, les contraintes techniques, contraintes techniques. عندنا atelier 1, at 1 اش عندها؟ عندها 4 x. اول حاجه غنديرو هي غنكتبو on considère mx égale x et my égale y، يعني هذه x وهذه y، يعني 4x atelier 1, 4x plus 2y, hein؟ 4x plus 2 2y égale ou, pardon, inférieur ou égal, inférieur ou égal, شو le symbole inférieur ou égal à 4000, 4000 اللي عندنا في capacité des ateliers. هادشي كله des données. نفس الشيء في l'atelier 2, 3x plus 3y inférieur ou égal à 3000. Atelier 3, 2x plus 5y inférieur à 4500. عندنا at 2 عندها 3x plus 3y égal ou, pardon, inférieur ou égal à 3000. At 2, at 3, pardon, فيها 2x plus 5y inférieur ou égal à 4500, 4500, 4000, 3000, 4500. هادو هما les contraintes techniques. هادو les contraintes techniques. دابا غادي ندوزو nota bene. غادي نقولو on prend comme l'hypothèse le temps de chargement est de 100% car ils nous ont déjà accordé la disponibilité sans temps d'arrêt. ماشي مشكل. غادي نديرو les contraintes de marché, les contraintes de marché, contraintes de marché. Les contraintes de marché تما عندنا في les données بحال ديما عندنا 900 x et 8000 et 800 y. عندنا هادو هما les budgets commerciaux prévoient la vente de. هادو هما les contraintes de marché اللي غنديرو x inférieur ou égal à 900 et y inférieur ou égal à 800. هادشي عندنا في les données كما كتشوفوا 900 x et 800 y. هادو بالنسبه les contraintes de marché. دابا غادي نمشيو ل contraintes logiques. هادو contraintes logiques, contraintes logiques. Les contraintes logiques فيها x et y supérieur ou égal à 0. C'est des contraintes logiques. بطبيعة الحال x و y غيكونوا كبر من صفر ولا كيساويو. دابا غادي نمشيو la fonction économique, la fonction économique, la fonction économique, la fonction économique. اش غتساوي لينا la fonction économique? كنشدو 250 sont respectivement au prix respectif, يعني 250 تاع x et 300 تاع y. غادي نمشيو les charges variables unitaires بطبيعة الحال وغادي نشدو 250 تاع x ناقص 125, 125 pour le produit MX. وغادي نحسبوها. غادي نمشيو نجيبو ال calcul 250 moins 125 غتعطينا 125, 125 x. La fonction économique عندنا z كتساوي 125 x plus شحال في y? غادي نمشيو ثاني نفس الشيء غناخدو 300 غناخدو 300 ونقصو منها 120. 300 تاع x تاع y, pardon, نقصو منها 120 تاع y. 300 ناقص 120 شوفوا شحال 300 moins 120, 180, 180. شنو نكتبو هنا 180 y égale max هي ال max ديالنا la fonction économique. هكذا باش كنخرجوهم. اول حاجه غادي نمشيو شنو نمشيو نديرو غنمشيو نلقاو les points x, y ديال les contraintes ديال هاد les contraintes هادو باش نديرو ال graphique. بحال ديما غادي نهزوهم وغادي نمشيو الجرافيك اللي déjà انا درتو. غادي نوريكم كيفاش. غادي نمشيو هادو هما les contraintes techniques اللي عندنا: اتولي 1، اتولي 2، اتولي 3. كل وحده غادي نحطو قدامها les points تاعها بحال اللي درنا في الفيديو السابق. 4000 sur 4، 4000 sur 4، 4000 sur 4، 1000. عندنا 1000 في x 1000 وعندنا y 4000 sur 2. 2000. هادي تاع l'atelier 1 x y. نمشيو l'atelier 2، 3000 sur 3، 3000 sur 3، 6000. وعندنا في y 3000 sur 3 également، 6000. دابا غنمشيو l'atelier 3، la dernière atelier، اللي هي غنديرو 4500، 4500 على جوج، 2250. Y 4500 sur 5، 4500 sur 5، 900. هادو هما les points ديالنا x y اللي غنرسمو بهم، اللي غنديروهم في الجرافيك. كما قلت لكم، انا déjà رسمتو هنايا باش ما نضيعوش الوقت. خديت entre chaque point 3 سنتيمتر تقريبا، ما بين 0 و 500 3 سنتيمتر، ما بين 500 و 1000 3، 1500 و 1000 3، الى اخره. كنشوفوا اكبر x عندنا هنايا 1000، 1000، 2250، يعني 2250 هي اللي غتكون اخر point. وغنشوفوا ديك الساعه على حسب تقريبا اللي غنقسموا به الكافي. غادي نديرو les y، اكبر y عندنا 2000، 1000، 900، يعني 2000. point الاخرى في l'axe y هي 2000. دابا غنمشيو باش نبداو نطراسيو الجرافيك ديالنا. نخليو هاد les points حدانا هنايا، طرفوهم. طرفوهم هنايا باش نميزوهم. غادي نديرو l'atelier 1 هي بال vert وغنديرو l'atelier 2 بال rouge par exemple، وغنديرو l'atelier 3 بال noir ولا ou bien le bleu، c'est bien le bleu. عاد غنمشيو باش نديرو les contraintes marché. من بعد تنطراسيو هاد les courbes هادو، عاد نديرو من بعد les contraintes marché. اول نقطه عندنا 1000، عندنا 1000 مع 1000 مع 2000، 1000 x ها هي مع 2000 y، يعني غنجيبو 1000 مع 2000، ها هي تقريبا. عندنا اتولي 2 3 x مع 3، عندنا pardon، في l'atelier 2 1000، 1000، ناخدو le rouge، 1000 x et 1000 y، voilà. غنمشيو دابا l'atelier 3، la dernière atelier، وناخدو 2250. X مع 900، قلنا ال bleu. 2250 في les X، ها هي تقريبا، هي هادي، خدينا ال point ديالها مع 900 اللي تقريبا حتى هي هنايا. اللي خرجناهم، خرجنا تاع l'atelier 1 و l'atelier 2، l'atelier 3. دابا درنا les courbes ديال l'atelier 1 و l'atelier 2 و l'atelier 3. دابا قلنا غيبقاو لينا les courbes ديال contrainte de marché اللي غنجيبوهم من هنا اللي صايبناهم قبيله. Contrainte marché X اكبر من او تساوي 900 و Y اصغر من، عفوا، او تساوي 800، اصغر من. X فيها 900، وغادي نمشيو نرسموها في la courbe ديالنا. ناخدو اللون البنفسجي، قلنا X فيها 900. هادو كاينين في les données، عطيناهم لنا 900 و 800، les budgets commerciaux. ناخدو 900، ها هي درناها هنايا تقريبا. مبغاش تقاد، تقادوها مزيان. و 800 في Y هي هادي. نمشيو نكتبو على هذا la courbe X 1 وهذا la courbe Y 1. X حيت خارج من X، يعني طالع من X، و Y حيت خارجه من la courbe Y، كنا شفناه في الفيديو السابق. دابا اشنو غيخصنا؟ خرجنا les courbes كاملين، غادي نمشيو نجيبو les points. دابا غادي نديرو les points. عندك هنايا point، toujours عندنا O هاد ال point هادي اللي هي A، هاد ال point اللي هي B، هاد ال point اللي هي C، et la dernière point c'est D. عندنا O A B C D، هذه كتسمى la zone d'acceptabilité. La zone d'acceptabilité هذه O A B C D، هنايا نلونوها باش تعرفوها، اللون الاصفر، هذه la zone d'acceptabilité. دابا غادي نمشيو نخرجو les notes تاعنا، les points، pardon. سالينا من هنايا، دابا غادي نمشيو هنايا. هذا هو الطابلو غنخدمو به باش نمشيو منظمين. عندنا ال point هنايا، غنكتبو les points وغنكتبو شحال فيها من في X وشحال فيها في Y، وغنحسبو نحسبو ال formule تاع l'atelier 1 و l'atelier 2، l'atelier 3، ونحسبو la marge هكذا، حيت في الفيديو الاول درنا داكشي غير بسيط باش تفهموا مزيان. دابا غندوزو لمرحله اخرى اللي هي الطابلو احسن منظم. عندنا point O، c'est عندها X 0 وعندها X 0، عندها Y 0. نكتبوها point O. نكبرو شويه. O X عندها 0 و Y عندها 0. يعني ملي غنعوضو 0 تاع X في 4 X غيعطيك 0، زائد 2 في 0 غتعطيك 0، يعني أصفار. هنايا كنعوضو ديما X كنعوضوها في X و Y كنعوضوها في Y، وكنحسبو شحال وكنحطو 0 0 0 et bien sûr 0. دابا غادي نمشيو ل point اخر اللي هو point A. اش عندها في X؟ A عندها 0 في X و Y عندها 800، ها هي خارجة 800، X عندها 0. Point A عندها 0 في X، ولكن Y عندها 800. شنو نكتبوها؟ دابا غادي نعوضو 4 X، نعوضو X في 4 X، يعني 4 في 0 0 زائد 2 Y اللي هي 2 في 800 اللي غتعطينا 1600. 1600. نديرو الطريقة باش تبان مزيان. قلنا 4 0 0 2 في 800، 2 في 800، 1600، ها هي كتبناها هنايا مزيان. دابا غندوزو l'atelier 2، غنعوضو 3 X، 3 في 0 0 و 3 في 800 اللي غتعطينا 2400. 2400 نفس الطريقة، 3 في 800، 3 800، 2400. Et la même chose pour l'atelier 3, 2 fois 0 c'est 0 plus 5 fois 800 اللي غتعطينا 4000. هنايا غادي نجيو نعوضو في la marge. La marge اش غنديرو؟ غنديرو 125، 125 fois 0 هي 0 plus 180 fois 800، la même chose، غتعطينا 144 000، 144 000، 144 000، 144 000. مزيان. حنا دابا درنا ال point A، وكما كتعرفوا ملي غنساليو les points كاملين خاصنا نلقاو la marge الكبيره فيهم، هذيك هي اللي la combinaison optimale اللي غنلقاوها. نمشيو ل point B. درنا O A، دابا B. B عندها في X كما كتشوفوا 0، pardon، B شحال عندها في X؟ خصنا نحسبوها حيت هاد ال point جات متقاطعه ما بين l'atelier 2 و بطبيعة الحال la courbe ديالنا ديال Y. يعني هنا خصنا نحسبوها بالنظمة كما شفنا. دابا غادي نمشيو نديرو point B، نحسبوها بالنظمة ديالنا. قلنا B entre point B entre point B entre Y1 اللي هي هادي et l'atelier اللي هي بالاحمر متقاطعه مع الشال اللي بالاحمر هي l'atelier 2 et at 2 هي l'atelier 2. يعني شنو غنديرو دابا؟ دابا عندنا Y عارفينها كتساوي 800. ها هي ال point اللي عندنا معروفه، وعندنا la fonction تاع l'atelier 2 اللي هي 3x plus 3y أكبر من أو تساوي قلنا y عندنا كتساوي 800، ها هي في la courbe. X ما عرفناش، يعني غنمشيو la fonction اللي هي 3 x زائد 3 y غتولي متساوية، تتساوي 3000. مزيان. دابا غتولي متساوية. دابا غادي نحلو النظمة، غنحلو النظمة تاعنا. يعني اش غنديرو؟ غنمشيو نعوضو y في la fonction بحال ديما، غنديرو 3 x 3 زائد 3 ونديرو القوس 800 تساوي 3000. مزيان. 3 x زائد 2400، 3 في 800 تساوي 2400 كتساوي 3000. كنمشيو دقة دقة بالنسبة للناس اللي ما عندهمش مع الرياضيات، هي راه ساهلة النظمة بطريقة التعويض. دابا اش غنديرو؟ دابا غنديرو 3 x وهاد 2400 غنديرو للطرف الاخر، غتولي تساوي 3000. بطبيعة الحال غتبدل الإشارة، غتولي ناقص 2400. 3 x كتساوي 3000 ناقص 2400 اللي غتعطينا 600. X كتساوي بطبيعة الحال 600 على 3. Enfin x égale 200 أولا 600 على 2 3 يساوي 200، صحيحة. دابا لقينا x، ها هي x عندنا 200 و y déjà عندنا اللي هي 800. غنمشيو نكتبوها طابلو ديالنا. X لقيناها 200 و y déjà كاينه اللي هي 800. دابا غنمشيو نعوضو 200 نضربوها في 4 x و 800 نضربوها في 2، la même chose في l'atelier، 3 في 200، 3 في 800، 2 في 200، 5 في 800، وغنشوفو شحال غنلقاو في الاخر. عاوتاني غنعوضو 125 x اللي هي 200 و 180 في y اللي هي 800، وغنشوفو شحال غتعطينا في الاخر. انا déjà حاسبهم هنايا باش ما نضيعوش الوقت. عندنا B هي 2400 و l'atelier 2 اللي هي 3000 و l'atelier 3 اللي هي 4400، 4400. وهنايا غادي نمشيو نديرو 125، 125 في 200 اللي هي 25000، نزيدو عليها 180 في 800 غادي تعطينا شحال؟ لا، ال calcul خطأ، نحتفظو ب 125، 200 اللي هي. 25000، نعقلو على 25000، 180 في 800، 144 نزيدوها على هاديك 25000، 169000، صحيحة، 169000. دابا غادي نمشيو ل point C، نشوفو شحال فيها في x، شحال فيها في y. O A B C، هنايا كما كتشوفو C مقاطعة، حتى هي مقاطعة لينا مع la courbe x 1 ومقاطعة مع la courbe ومع l'atelier ثاني، l'atelier اللي هي l'atelier 2. دابا غادي نمشيو ناخدو point اللي عارفين اللي هي x 900، 900، y ما عارفينهاش. دابا عرفنا الطريقه كيفاش نلقاو. كما كنشوفو شي point مقاطعه مع la courbe و l'atelier، خصنا نديرو النظمه، او لا مع l'atelier و atelier اخرى خصنا نديرو النظمه. عندنا x كتساوي 900، y ما عرفناهاش. غادي نمشيو نصيبو النظمه ديالنا، نجيبوها هنايا، نخليوها، نمشيو نصيبو point اخر. عندنا point C entre x1 et at 2. مزيان. غنمشيو عندنا x كتساوي 900، ها هي كتساوي 900، وعندنا la fonction ديالنا ديال l'atelier 2 اللي هي 3 x plus 3 y، غنرجعوها متساوية. 3000. La même chose، غادي نمشيو نديرو النظمة. و غنمشيو نعوضو x في la fonction بحال ديما، 3 900 plus 3 y égale 3000. 3 في 900 هي 2700 زائد 3 y كتساوي 3000. غنديو 2700 للطرف الآخر، 3 y كتساوي 3000 ناقص 2700. y دابا غنديرو نمشيو ب les détails باش تفهمو أكثر. 3000 ناقص 2700 غادي تعطينا 300، و y كتساوي بطبيعة الحال 300 على 3، y كتساوي شحال؟ 100، y كتساوي 100. لقينا x، x عندنا تساوي 900. دابا غنمشيو نكتبو y اللي كتساوي لنا 100، وفحال ديما غادي نمشيو نعوضو 900 x ونعوضو 100 y هنايا كلها. غادي نلقاو في l'atelier 1 اللي جا محسوبين عندنا 3800، هنايا عندنا 3000 في l'atelier 2، وفي l'atelier 3 2300، 3800، 3000، 2300. و la marge غنعاود 125 في 900 و 180 في 100 غادي تعطينا 130000. 1500. 130500. مزيان. دابا غادي نمشيو ل point D وهي الاخرى، la dernière point. غادي نمشيو نشوفو شحال فيها. عندنا point D كتساوي 900. Point D كتساوي 900 في x و y كتساوي لنا 0، كتساوي في x 900 و y كتساوي 0. ونمشيو نعوضو 4 في 900 زائد 0، 3 في 900 زائد 0، 2 في x زائد 0. و la marge عرفتو كيفاش تحسبوها. دابا غادي نلقاو 3600، غادي نلقاو 2700، غادي نلقاو 1800، وغادي نلقاو في la marge 112500. دابا غادي لقينا هادشي. دابا غنمشيو la marge. هاد ال colonne هادي هي اللي غتبقى دابا تهمنا. غنشوفو اكبر marge عندنا هنايا 0، 144000، 169000، 130000، 112000. يعني point B هي اكبر marge ولا ça نديروها couleur. Point B هي ال max، هي ال max ديالنا 169000، يعني هي la combinaison optimale اللي عندنا هنايا. يعني اش غنكتبو؟ غنكتبو point P qui donne la marge la plus élevée de 169 000 avec une combinaison, de 200x et 800 MY et MX، يعني 200 MX et 800 MY. La combinaison optimale. مزيان. يعني 200 x ها هي و 800 y، هادي هي la combinaison optimale اللي عندنا. دابا غادي نمشيو باش نحسبو، نرجعو l'exercice ديالنا. قال لك déterminer le programme de production. La solution graphique احنا عملناها، هي هادي la solution graphique كما كتشوفو فيها. من بعد قال لك quelles seront les consommations correspondantes، درناهم. Quelles seront les quantités disponibles pour les éléments en sous-emploi؟ هادي خصنا نخرجوها. اش كنديرو؟ هذا السؤال الاخر ديال le tableau de chargement اللي غيجي من بعد. دابا غادي نمشيو، عندنا واحد الطابلو كنخدمو به اللي هو هذا، كيكون فيه l'atelier و l'élément، atelier 1، atelier 2، atelier 3. اللي عندنا هنايا اتوليي 1، 2، 3. L'élément عندنا ديما capacité nécessaire وعندنا capacité disponible وعندنا l'ajustement. هذا ال tableau كيتكون من هاد 3 ديال les colonnes. Capacité nécessaire, ملي كنجيبو ال capacité nécessaire, capacité nécessaire هي هنا هادي هي لقينا هنايا اكبر point كتشكل اكبر marge. كنمشيو كنهزو خارج ديال l'atelier 1 وخارج ديال l'atelier 2 وخارج ديال l'atelier 3. يعني هذه هي ال capacité اللي عندها, capacité nécessaire. كتبو 2400 وغنكتبو 3000 وغنكتبو 4400. هادو جبناهم من هنايا, 2400, 3000, 4400, correspondant à l'atelier 1, l'atelier 2, l'atelier 3. هنا عملنا la capacité nécessaire. دابا باقا لنا la capacité disponible. يعني ملي غنجيبو la capacité disponible اللي عندنا في les données من les contraintes techniques اللي déjà خرجناهم, les contraintes techniques نرجعو ناخدوهم من هنايا كاع. ها هما capacité des ateliers. يعني l'atelier 1 عندها 4000 هي capacité disponible, l'atelier 2 عندها 3000 و l'atelier 3 عندها 4500. Capacité disponible 4000, 3000 تاع l'atelier 2 و 4500 تاع l'atelier 3. 4000, 3000, 4500, 4000, 3000, 4500. L'ajustement, كيفاش كنديرو l'ajustement? ديما كنديرو capacité disponible كنقصو لنا capacité nécessaire, ما كنديروش العكس. Capacité disponible moins capacité nécessaire. ولكن par exemple خرجنا هنا الخارج négatif مثلا 2000, خرجنا الخارج négatif, ما غنكتبوش هنايا moins, كنكتبو goulot d'étranglement وكنكتبو الخارج positif. ولكن هذاك goulot d'étranglement كتبين لينا بان الخارج négatif لما نكتبوا الاشاره ديالو. باش تفهموا اكثر نحيدوا مثلا هادو هما دابا هادو صحاح, ولكن باش تفهموا مثلا كون كان عندنا العكس, كان عندنا 4000 هنايا, 4000 capacité nécessaire و capacité disponible عندنا 2400, يعني غادي نديرو 2400 هي الاولى حيت ال capacité disponible كنقسم لنا capacité nécessaire. 2400 ناقص 4000, la résultat négatif 1000, moins 1600. ما نكتبوش moins 1600 هنايا, ما نكتبوش moins, غنكتبو 1600 ولكن تحت منا غنكتبو وحداها نكتبو goulot d'étranglement, goulot d'étranglement هكذا. ولكن هنايا حنا ما عندناش, c'est pas le cas. عندنا capacité disponible 4000 وعندنا capacité nécessaire 2400, يعني 400 moins 2400 شحال تعطينا? 4000 moins 2400, 1600, 1600. 3000 moins 3000 عندنا 0. ملي كتخرج لنا 0 يعني plein emploi عندنا في هاد l'atelier هادي, plein emploi, plein emploi. هنايا عندنا 1600 خرجت لنا positif, يعني عندنا excédent, excédent. فهمتوا? ولا خرجت négatif كيكون goulot d'étranglement. 4500 ناقص 4400 اللي غتعطينا 100, هادي excédent, excédent, excédent. عندنا في l'atelier 1 excédent, عندنا في l'atelier 2 plein emploi, وعندنا في l'atelier 3 excédent. هادو هو الجواب ديال السؤال اللي متعلق quelles seront les quantités disponibles pour les éléments en sous-emploi. وال commentaire هو هذا اللي درناه هنايا: excédent, plein emploi, excédent. يعني غيبقى لنا باش نجاوبوا على السؤال. دابا سالينا الشق الاول من السؤال من التمرين، بقى لنا السؤال الثاني اللي غنخرجوه ان شاء الله. هذا السؤال هو ال tableau de chargement، اللي انطلاقا من هذا الشيء اللي لقينا غادي نجاوبوا على السؤال الثاني اللي هو tableau de chargement. Tableau de chargement كيكون على هذا الشكل هذا اللي غنوصلوا ليه، غنشرحوه.